يمن صعب فراق الناس، تم ليش فرحك وانا مو وياك؟ على حال امي بالشيبات تملش، وامك بقد ما بيك فرحانة هي حنت شكو حيطان بالناصريه. زفة ببيتك وبيتي ترابي عزة وعيوني للقادك. زفة ببيتك وبيتي ترابي عزة وعيوني للقادك. يا نفس الحافكم ريته ترابي يغطيني وخواتي تنوح لي. خم رايك إذا عندك وخم راي الخذك يا ابو شعر ناعم. الفجر تسترزق الوادم وخمر بيدي والجدام تروط بيه. هنا يا الناس زيناتي ومن كار انت الذابح احلامي. العصر قادوك بالزفه ومنكر المغرب كشر النيبان ليه. هنا يمحير الدكتور بدواي جفئت ونارك استانست. يا اخي حرورة روحتك كانون بدو بصدر وثعول الدخان بيه. ها يا روحي والفجراح ملاك، ها يا روحي ملاك وعقب ويها الك يا ويه. يا بتي والنين بتوالي الليل مالك انخمد غفا وحتى الكاوليه. ها يا روحي والفتراح ملاك وعقب ويها الك يا ويه. يا بتي والنين بتوالي الليل مالك انخمد غفا وحتى الكاوليه. الناس اللي كنت اظنها صقور شو باش طلعت وانبعت يا حيف. الناس اللي كنت اظنها صقور شو باش طلعت وانبعت يا حيف. يلمون الهموم والمام شو باش الرفاقه وشكو هم يهدون لي. ضحك هلهل ضحك هلهل رقص بجفاك تبراك الشامت من دريد الغير. حمل فرقاك من النوق تبرك لفان والوسيع وحشت بيه. بصفار رسوم وجهي رابع لكم طفل تايه بصحراء رابع لكم. أنا ما عندي واحد رابع لكم أنت وأملي والناصرية. بصفار رسوم وجهي رابع لكم طفل تايه بصحراء. الرابع هذا العلكم شديد الإبل يعني الجمل القوي. بصفار رسوم وجهي رابع لكم طفل تايه بصحراء. أنا ما عندي واحد رابع لكم أنت وأملي والناصرية. لا آية هجر المحيب لا من علي لا سنة تهجرني وإحنا عمر خلص سوا. لا سنة يوم الحكة شامتك أنا الذي لا سنة، والناس من سبتك صارت إلي كارهة ومسؤن من الحكي نحلت ثقل كاره. رقبة هوانا عمد سيفك هو كاره، ورغم الجرب عشرتك عاشق إلك للسنة. جابوا لي غيره وصحت لو هو لي لو هو. أثغب ثغيب الطفل بس شوفته لو هو يسوى الهوى وعاذره قلبه إلى لو هو. نوره يشع كان قمر 14 له وجه، مشتاق لو القلب شوق شواه له وجه. ناظر نذر يا معلي، ناظر نذر يا معلي بزفيلي لو هو وجه. بريتي يطب بس هذا ريحة فمه لو هو. جابوا لي غيره وصحت، جابوا لي غيره وصحت لو هو لي. أثغب ثغيب الطفل بس شوفته لو هو يسوى الهوى وعاذره قلبه إلى لو هو. نوره يشع كان قمر 14 له وجه، مشتاق لو القلب شوق شواه له وجه. ناذر نذر يا معلي بزفه إلي لو هو وجه. بريتي يطب بس هذا ريحة فمه لو هو. يسعر لهيب جفاك وبقلبي لك نار. لو بالنبي ابراهيم هم شافحم صار. فدوى روح لكم، فدوى روح لكم، فدوى روح لكم، فدوى روح لكم. يسعر لهيب جفاك وبقلب لك نار، والله يسعر لهيب جفاك وبقلب لك نار، لو بالنبي ابراهيم هم شافح صار. اصفر اصفر وجهنا يصير من يكبر الشوق، جند بزمن هدام وسلاحه مبيوق. وانتقاله للقصيدة، الله يدري الشوق كافر، ليش ما وداله طيفك نبي صلحه؟ وليش اقول لك ملح ما غزر بعينك والزرع شتاله ملحه؟ الصوج مني انا اللي تغاضيت عنك، المذنب عيونه تفضحه، كان من عنوانه معروف الكتاب، ليش ادور بالمواقف صفحه صفحه؟ وليش تجرحني، وليش تجرحني واقول ان عيشت الملدوق جرحه؟ بعد من نشوة بداياتك صحيت وكل من يروح بطريقه، وساعة والمخمور يصحى. وليش أظل بغلق عايش خاف تنشاف بصفنتي، راح أطلعك من خيالي وسر فضحه، وراح بدي اروح لك استاذ، بدي اروح لك. بعد من نشوة بداياتك صحيت وكل من يروح بطريقه، وساعة والمخمور يصحى. وليش أظل بغلق عايش، ليش أظل بقلق عايش خاف تنشاف بصفنتي، راح أطلعك من خيالي وسر فضحة، وراح أشققها التصاوير القديمة وقلبه عن نسيانه نصحه. كافي خلينا استراح، شف فرقس من كثر دقات بابك وانت مطيني قفاك، كافة طش سنين عمر بقاع صبخة، شنو بجاني من وراك؟ بعد لا تتكلف وتنزل علي، بعد لا تتكلف وتنزل علي، ولا شلبح على الكرامة خاطر اوصل مستواك. ليش اظل بقلق عايش خاف تنشاف بصفنتي، راح اطلعك من خيالي وسر فضحه، وراح اشققها التصاوير القديمة وقلبه عن نسيان انصحه. كافي خلينا استراح، شف فرقس من كثر دقات بابك وانت مطين قفاك، كافة طش سنين عمر بقاع صبخه، شنو جاني من وراك؟ بعد لا تتكلف وتنزل عليه، ولا تشلبه على الكرامة خاطر اوصل مستواك. بعد دخان الجقاير ريتي ياخذها مزار، السكة من تنهجر زنجار المناطر يعتليها، ومن تظل تاكلها سحقات القطار. بعد دخان الجقاير ياخذ بريتي مزار، السكة من تنهجر زنجار المناطر يعتليها، ومن تظل تاكلها سحقات الغطار. كافي قوة اشتم هو الله وغيري يتنفس هواك، كافة طش سنين عمري بقاع صبخة، شنو الجاني من وراك؟ والله نفس هواك، كافة طش سنين فدوى روح لك. كافي خلينا استراح، كافي خلينا استراح، شف فرقس من كثر دقات بابك وانت مطين قفاك، كافة طش سنين عمر بقاع صبخة، شنو جاني من وراك؟ كافة طش سنين عمر بقاع صبخة، شنو جاني من وراك؟ بعد لا تتكلف وتنزل علي، ولا تشلبح على الكرامة خاطر اوصل مستواك. بعد دخان الجقاير ياخذ بريتي مزار، السكة من تنهجر زنجار المناطر يعتليها، ومن تظل تاكلها سحقات القطار. كافي قوة اشتم هو الله وغيري يتنفس هواك. فدوى روح لك، فدوى روح لك. كافي قوة اشتم هو الله وغيري يتنفس هواك، كافة طش سنين عمر بقاع صبخة، شنو الجاني من وراك؟ طبعا ما احب اتطرق للمواضيع الطائفية وهيك امور، بس استوقفني موقف وانا جاي للرفاعي، استوقفني موقف وانا جاي للرفاعي، انه رجال كبير يطعن بجيش المهدي، انه يقول ما لهم فضل من طلعوا الامريكان، سماحة السيد القائد. فاقول له ابوي اللي رجع المحتل وسط راي بوش، ابوي اللي رجع المحتل وصدراي بوش وعاشق فكري، وصدره عراقي او شيعي وشروقي وصدري وطهارة شرف عرضك فضلليه.